السلام عليكم الاخوان، ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير، وان شاء الله نتمنى انكم دوزتوا العيد بخير وعلى خير. وكيف كتعرفوا، بعد العيد كيكون واحد شوية ديال الملل، مازال كيكون داك العيا شحال من حاجه، والانسان كيخصو انه يديفولا واحد شوية وانه يغيرها كيف كنقولوا. وبطبيعة الحال هادشي اللي كيطرا معايا حتى انايا، يعني ماشي مع كلشي، والحمد لله على اي حال. والانسان يستغل هذه الفرصة هذه بما ان شاء الله نديفولا واحد شويه، نجمع الطاقة ايجابية واحد شوية عاوتاني، ونرجع للخدمة ديالنا، نرجع للروتين ديالنا عاوتاني ان شاء الله. وكيف ديما انايا ديما كنجي لهاد البلاصة هذه. شوف ها كتسمعوا غير الطبيعه، شوف كتسمعوا غير ال calme والشجاري والدجاج والطيور، صافي. ها كما كتشوفوا الاخوان، شوفوا اللهم بارك. هاد البلاصة هذه دابا هاد البلاصة هذه ما غاديش تعيش فيها ولا تجي انك تبدل فيها الجو ديالك. الاخوان راه سبحان الله العظيم، واحد ال calme، الضبابه، اللهم بارك، يا سلام. هاد البلاصة ديال الاخوان ديما هي اللي كنجي ليها، ديما هاد البلاصة اللي كنجي ليها. هاد البلاصة هادي ان شاء الله غادي نبارطاجيها معكم، وفيها بزاف ديال الحوايج، معروفة باش بال calme. هاد البلاصة سياحية ولكن معروفة بال calme بزاف، وكاينين شي بلايص اللي تاريخيين، ان شاء الله غادي نبارطاجيها معكم في هذا الفيديو او في الفيديو الجاي ان شاء الله، لانه بزاف ديال البلايص كاينين هنا واعرين بزاف. وبطبيعة الحال راه فيها البحر، ولكن ماشي غير البحر، كاين فيها بزاف ديال الحوايج اللي زوينه، ولكن معروفة بزاف بالبحر. وغادي نحاول ما امكن الاخوان انني نبارطاجي معكم ابسط الحوايج، فاش كنطيب، فاش غادي نمشي شي بلاصة اولا نمشي نتريني ولا الى غير ذلك. المهم نطلعوا الدرون حتى هي السما ونعيشوا ديك الاجواء. هذا الفيديو بطبيعة الحال ماشي انني باش انني نبان عليكم ولا شي حاجه، ولكن لان هذا الخير شي حاجة اللي بسيطة بزاف، بطبيعة الحال شي حاجة اللي بسيطه، ولكن فقط رسالة باش انك انت تخرج وديفولا فين في ابسط الحوايج فين في المغرب. عرفتوا الاخوان باش زوينة هذه البلاصة هذه؟ وهي واخا انا كتلبس تيشيرت في وقت الضبابه، في وقت البرد، البرد ديالها ماشي داك البرد اللي حار، زعما une fois غادي تلبس تيشيرت ويضرك داك البرد، لا، البرد ديالها زوين عادي. وانا شوفوا لي غير الطبيعة هذه كيفاش دايره، اللهم بارك. غادي نبارطاجيها معكم دابا. شوفوا يا الاخوان، اللهم بارك، الطبيعة كيفاش دايره. كاع الناس كاينين في ديك الجوية، كاينين طالعين الجبوله، كل واحد له الارض ديالو تمايا وكيحصد. وشوفوا لي ديك الاتجاه الاخر الاخوان، شوفوا لي ديك البلاصة كيفاش دايره، كيفاش غادي تجي فيها الدرون. ها هو البحر الاخوان، تما فين كاين البحر. وهاد الوقيته ديال بالضبط الاخوان، هاد الوقيته هادي في العشية ديما فاش كيقرب المغرب اولا فاش كيقرب داك الغروب، هي اللي كيجي معها انك تصور اولا انك تطلع الدرون الى غير ذلك. عندك هاد الوقيته هادي في العشية وفي الصباح. حنا نجربوا نبارطاجي معكم هاد الفيديو كيفاش غادي يكون ان شاء الله. اخوان يلا باغي انا نطلع الدرون هادي والشتا كطيح، سبحان الله العظيم. ولكن غادي نحاولوا الاخوان، غادي نحاولوا ما امكن ان شاء الله. خاص شي بلاصة تكون plat، شي بلاصة تكون plat هكذا ان شاء الله نطلعوا الدرون. والله العظيم الا صعيب انا كتطلع في هذا الجو هذا، مع كاين الريح وكيطيح داك الندى ديال الشتاء، سبحان الله العظيم. خاص تكون ديك الشميسه خاصها تبان، حتى داك الغروب كيلعب الدور اللي زوين. ديك البلاصة ان شاء الله الاخوان، داك الجبل ديك الجهة فهاد الفوق هذا، هاد الفوق هذا ان شاء الله غادي نطلعوا ليه غدا ان شاء الله باذن الله، لانه كيرمز لشي حاجة تاريخية ان شاء الله، وغادي نبارطاجيها معكم. دابا الاخوان انا خارج باش انني نمشي نتقدى هذيك الحوايج اللي غادي يخصوني على حساب العشاء وداك الشيء كامل. لقى الديور كاملين زرقين كما كتشوفوا، داير بحال تغازوت بحال صويره الى غير ذلك. البلاصة هذه كاع هي اللي عجبتني، دايرة بحال صويره، سبحان الله العظيم. انتم الاخوان كلشي هاد البلاصة دي سياحية، كلشي سياحية، بلاصة زوينة بزاف اللهم بارك. هاد القواس هما اللي قلت لكم كتبان بحال صويره، البلاصة دي كاملة شفتيها. ها انتم الاخوان اللهم بارك، شي حاجة تقليدية هنايا كترمز للتراث المغربي، شوف اللهم بارك. une fois كتوصل لهاد البلاصة هادي كترتاح نفسيا. les restos ماشي ما كيريحوش فيها المغاربة قليلين، ها الكوار حتى الزروقيه سبحان الله العظيم كتخلي النفسية ديالك تكون مرتاحة. والنظاظر ديالي عامرين بالماء. البلاصة بالضبط الاخوان معروفة بال surf، لان البحوره ديالها كبار بزاف، تقريبا بحال اكادير. صحة طيبة ماشي مباركة مزيان، الله يحفظك يا الله، الله يعطيك الخير، بارك الله فيك. مرحبا مرحبا، الله يسلمك. انا تبان ياك؟ ايه. ماشي مشكل، سير الله، بارك الله عليك، الله يحفظك ان شاء الله، الله يحفظك، الله يعطيك الخير. حاكمينا فين ما مشينا. البلاصة هذه معروفة بزاف عاوتاني باش بالحوت الاخوان، بالحوت كيشويو فيها الحوت. هذه البلاصة كما كتشوفوا كيشويو فيها الحوت بزاف، كتجي كتاكل هنا على راحتك سبحان الله العظيم. هاد البلاصة الاخوان راه فيها ما يتشاف، خاصها غير الوقت تعطيها الوقت ديالها وتضوء على راحتك. ناخذ شي خضرة هو الاول، بسم الله. بطاطا اللي فين كنعزلوها مزيان، وبصله، البصله. المهم دابا الاخوان كنقاد في البصله، كنقطع في البصله كما كتشوفوا حارة الاخوان. الا ما بكيتيش في حياتك غادي تبكي في هذه اللحظة هذه. الاخوان والله الا حارة هادشي بالله. احسن طاجين الاخوان غادي تشوفها، اللهم بارك. التشرميله ديالو، بصيله، لعيبات. ايوا حتى تشوفوا معايا النتيجة الاخيرة ان شاء الله ديال الطاجين كيفاش غادي يكون ان شاء الله. شوفوا الاخوان على طويجين كيفاش داير، اللهم بارك. الله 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 الله، كيشهي هذا الخير الاخوان مع بريريد ديال اتاي. واه صباح الخير عليكم الاخوان، ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. سبحان الله العظيم الجو باقي كيف البارح، بحال البارح بحال دابا. البارح في العشية خلينا مضبب، كذلك اليوم في الصباح لقينا مضبب حتى هو. وكتسمع هذا الصوت هذا ديال الدجاج والكار، يا سلام. نعاود نبارطاجي معكم هذه البلاصة هذه. يا سلام. دابا ان شاء الله الاخوان غادي نمشيو نفطروا هو الاول ان شاء الله، عاد نمشيو نكتشفوا شي بلايص هنا ان شاء الله ونبارطاجيهم معكم ان شاء الله. الله يسر. ايوا الاخوان ان شاء الله دابا غادي نعمروا شي براد ديال اتاي يكون مشحر من داكشي ان شاء الله. المهم راه دبرت على الاتاي ها هو كما كتشوفوا. يلا مشيت شريت الزيت، ها هي الزيت يلا مشيت شريتها، وهادشي هذا اللي كاين. كنقلب على البيض ما لقيتوش في هاد البلاصة هادي. البيض الاخوان كاين غير في الديور، كتدق على شي دار كتلقى عندهم الدجاج صافي. ايوا الاخوان شنو نقول لكم، هذه هي سنة الحياة. دابا البراد راه طاب، غادي نخلفوه بطريقتنا الاخوان، نبدا نفطروا بطبيعة الحال. المهم الاخوان انا جبت بيرلي، البيرلي جبتو بلاصة البيض، ما كاينش البيض جبنا بيرلي. دابا الاخوان معنا السي ادم ان شاء الله. فين غادي نمشيو السي ادم؟ الشريج. غادي نمشيو واحد الشريج هنايا، يعني معروف هذه المنطقة هذه. المهم ادم راه من الناس ديال هذه المنطقة هذه، تزادوا هنا كبروا هنا. المهم نمشيو لهذا الشريج هذا، راه معروف هذه البلاصة هذه الاخوان. بخصوص هذا الشريج هذا الاخوان راه كاين مور هذا الجبل هذا. هذا الجبل déjà قلت لكم البارح، يعني كنا نطلعوا ليه ولكن ما مكتبش اليوم حتى غدا ان شاء الله، لانه هو قصو بوحده. المهم هذاك الشريج كاين مور هذاك الجبل، ياك السي ادم؟ كاين موراه، ياك كاين موراه. غادي نمشيو ليه ان شاء الله، واخا تابعنا تماره ولكن هاني. وبلاصه ما الاخوان نضربوا الدورة الكبيرة بزاف، كنختصروا الطريق، كندوزو من هاد البلايص هادو، طبيعة لعيبات ابو قيره تا هماك. المهم هاد الخير هذا راه يا سلام الاخوان. اهم حاجة في هادشي كامل هو انه كاين هنا الكرم. انت ودي عرفتي هاد المعزي هذا يطيحوا فيه الدراري ديال اكادير يفتها. اخوان سولت ادم، بانوا لي شي طابيات، دوك طابيات ديال الجيمناستيك اللي كنديروا في الاعدادية ديك الساعات. سولته على هاد الطابيات هادو واش كديروا الجيمناستيك، قال لي كيفاش شنو جيمناستيك، ما كيديروا لهمش انا جيمناستيك ياك ادم؟ ما كاينش. اش كيديروا لكم قلت لي؟ قافز طولي كتنقز، كيعبروا لك وجهك. كيعبروا لك وكدوز. كيعبروا لك وكدوز صافي direct. ادم اش اجي قول لي هنايا في الصيف كيفاش كيكون هنايا العقارب وداك الشيء؟ لا. حشر هنايا، يعني الانسان خاص يرد بالو ياك. لا. في الصيف صعيب انه بلا ما كيجي هنا ياك، صعيب. تيجي. فين كيمشيو الناس بزاف في الصيف؟ تيمشيو للبحر، يمترقا، حتى هذا شوف الاخوان. كنيتي هذا. ها؟ واش تعرف كنيتي هذا ادم؟ الصبار كنيتي. بطا شوف كي دايرة، واحد الهبطه كيفاش دايرة الاخوان، النظر كيفاش داير. قولوا من الصباح الاخوان، البلاصة اللي ما رضيتيش بالك مشي ديك كفته. غادي الاخوان سدوا الكاميرا حتى نهبطوا. اصعب بلاصة ممكن هناك تهود فيها. هما الدراري غادي هما. الله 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 الله. سي الدراري ديال هاد المنطقة راه مولفين الاخوان، كنقزاو من داك الفوق من التحت، ما عندهمش هما مشكل. غادي نبارطاجي معكم واحد اللقطة بالدرون ان شاء الله، شوف لي هذا المنظر كيفاش غادي يجي. دابا الاخوان هذا الشريج هذا كيخرج منه هذا الماء هذا دابا كما كتشوفوا، ها هو فين كيمشي الله اعلم فين كيمشي السي هذا. كيمشي لتيبحيرين عند ايمن تركاش. شرح لهم شنو هو التيبحيرين. التيبحيرين هو بلاصة فيها الربيع بحال يعني النباتات، يعني الخضرة، يعني الخضرة. داكشي. الناس اللي كيزرعوا الخضرة الى غير ذلك، هذا الماء هذا كيمشي لهم كيسقيهم ياك. تيسقيهم. بلا ما يتسناو الشتاء ما والو. يعني هذا إذا الماء من عند الله. من عند يعني جاية من الجبل، يعني هي كتسمى عين. يعني الله عز وجل جاب لهم هذا الماء هذا سبحان الله العظيم نعمه، كيسقيو به. ما كيشربوش منه ياك؟ لا، ممنوع يشربوا منه لانه كان كيعوموا فيه الدراري، ولكن مصفي. لانه انا واحد القضية déjà مشيت لواحد الجبل في تارودانت، دوك الجبل ديال تارودانت، لقيت واحد الشلال تما كيشربوا منه الناس، حنا براسنا كنشربوا فيه عادي. شوف لي الاخوان الماء منين كيجي هذا؟ من العين، من هاد البلاصة هادي. نشوف من هنايا. داير لي قادوس وجابوه حتى هنا. هذا هو القادوس ياك، داروها مؤخرا السنوات الاخرى. هذاك كيجي من الجبل، كيجي من هذا القادوس هذا وكيمشي. كما كتشوفوا الاخوان، باش ما يديرش هنا فيضان وداك الشيء كامل، داروا له القادوس ديالو. فكرة زوينة. وهو غادي الشارج. وكيبقى هذا الفيديو هذا الاخوان اللي واعر بزاف، اللهم بارك. وان شاء الله نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله اللي غادي نطلعوا فيه لواحد البلاصة اللي زوينة بزاف. ومرحبا بكم فين؟ في ميرلفت.